السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي العزاز، جينا لكم اليوم بلاصة تاع طوموبيلات. كاينين خوتي جدد هنايا وكاينين هنايا المستعملين. كي قلت لكم جدد معناتها ماشي جدد جدد، معناتها مستعملين. خوتي العزاز، نبداو بالطوموبيلات هذو شوية رخاص شوية، ومن بعد نروحوا لكم الطوموبيلات الاخرين. كاين اللي فيهم ال prix، كاين اللي ما فيهمش. اللي ما فيهمش ال prix خاوتي نعقبوا عليهم rouleau. كيما هذه ما فيهاش، كيما هذه خوتي العزاز، هذه ال série 4. ها تشوفوا ال série 4 هذه خاوتي. بسم الله، 99 ماشية 280 الف، essence 101 PS، وال TÜV تاعها contrôle technique تاعها جديد، دير 1300 اورو، معناتها دير 26 مليون. صبر شوية نرجعوها للور، نرجعوها للور هكذا يقبا صحيت، نديرها في يدي، سمحوا لي برك دقيقة. هذه اللي موراها خوتي العزاز، هذه Ford Fiesta، ال prix تاعها الاولاني يدير 1600، معناتها دير 32 مليون جزائرية. 2007 ديزل، ماشية 244 الف كيلومتر. وهذه صلوا على رسول الله، شوفوا هذه ال série 4 شابه، هذه هكذا، هذه Fiat Panda 1.2 huit V classique، دير 3500 اورو، معناتها دير 70 مليون. 2012 163 الف كيلومتر، 69 PS essence. هذه اللي راك تشوفوا فيها قدامكم. تجي هذه Sandero 2010، ماشية 80 ألف كيلومتر، 75 PS essence، والدنيا مدنيا. شحال دير السومة؟ السومة مخبية، سمحوا لي برك. 2200، 2200 معناتها 44 مليون، 44 مليون جزائرية. هذه ال Mercedes-Benz Classe E E 270 CDI، دير 3900، معناتها دير 68 78 مليون جزائرية، 3900 اورو. 2003 ماشي 242 الف، 177 PS diesel. هذه Tiguan، هذه ما فيهاش الاخر، نعقبوا عليها rouleau. وهذه البيجو 308 تدير 4500 اورو، معناتها تدير 90 مليون جزائرية. 2010 ماشي 169 الف كيلومتر. وشنو ثاني؟ هذا واش هو كاتب فيها حبيبنا، 90 مليون جزائرية. نجو لهذه Suzuki Swift. خاوتي كاين بزاف جزائريين دوكا ولا مغاربة ولا توانسة، لا توانسة والمغاربة ما يقولوش عليه، parce que التوانسة والمغاربة يقدروا يدخلوا الطوموبيل تاع moins dix ans، وحنا الجزائر اللي ما نقدروش ندخلوا. كاين بزاف دوكا جزائريين اللي بدا يقول لك علاش راك تصورنا في هذو قدام وكاع هذو قدم، parce que كاين بزاف جزائريين توانسة مغاربة كاع الجنسيات اللي عم يتفرجوا فيا عايشين في اوروبا. ماشي انا كان نصور خاوتي، صح نصور الجزائريين ونصور كاع المغرب العربي، ماشي غير الجزائريين. صلوا على رسول الله. كاين هما يسحقوهم خاوتي، كاين بزاف اللي يقول لي ديرنا طوموبيلات وكاع. المهم سوزوكي هذه دير 3400 اللي هي 68 مليون جزائرية، 2008 141 الف كيلومتر essence. وهذه هي contrôle تاعها تكنيك جديد شباب. تجي موراها هذه اصبر شوف ما راش داير لها، تسمى ما كان نصوروها شاران. صلوا على رسول الله. كاين هذا خاوتي العزاز، هذه Mercedes-Benz la Classe A. ما كان نصور لكم الداخل خاوتي، باينين عندهم كاع 4 رواد اللور والداخل volant، راك تعرف نقية. المهم انتم الطوموبيل خاوتي باش تعرفوا à peu près السومات وتعرفوا العام، راكم فاهمين خاوتي العزاز. اليوم الحد على كل حال، هاك ولا هاك، هاو déjà هو راه مغلوق، وهاو لك ال numéro تاعو خاوتي اللي يحب. من بعد عبالي كاين اللي يقول لك وين وجايين وكاين منها، هاو ال numéro تاعو، هاو اسمه، تكتبوه في الانترنت يخرج لك، تقدر تكونتاكتيه. هذه خاوتي دير 4300 معناتها دير 86 مليون جزائرية. 2006. 229 الف كيلومتر، 95 PS، la classe A. ومن بعدايا تجي Auto باكير، معناتها شركة واحدة اخرى. هما كاين زوج شركات هنا، اللبنانيين ولا الاجانب. خاوتي برك معلومة هذه، صلوا على رسول الله. خطرت خطره تاع بالك كيفاش عيسى وقدور ومحمد وعبد القادر يشتركوا ويكروا parc كيما هذا، وكل واحد وطوموبيلاته. مثلا الطوموبيلات هذو تاع هذا، ومن بعد يجي Auto باكير تاع واحد اخر. فهمتوني خاوتي؟ المهم صلوا على رسول الله. هذه الفولكس فاجن جولف الدير 2016، ماشية 62,000 كيلومتر، diesel، contrôle تاع التكنيك تاعها جديد، la boîte automatique، 110 PS، دير 12,990، معناتها 13,000، قول 260 مليون جزائريه، 260 مليون. وبراك براك خاوتي. تجي موراها هذه خواتي العزاز، هذه ثانية break break oui. الثاني هذه خاوتي 2017، ماشية 88,000، ديازل، 116 PS، automatique، 14,500، معناتها 280 290 مليون جزائرية. هاك تشوفوهم شبان les Golf هذو. ومن بعد تجي موراها هذه، هذو ثاني حبوها بزاف اللي عايشين في فرنسا خاوتي، تحية لكم، تحية خاوتي الجزائريين والعرب وين ما كانوا عايشين. مرسيدس بنز B classe B، la 200 CDI bleue، دير 7690، معناتها دير واحد 150 160، قريب 160 مليون جزائرية، 7690 اورو، 2012، ماشية 293 الف كيلومتر، ديازل، 136 PS. صلوا على رسول الله. هذه النيسان كاشكاي هذه ما فيهاش السومه، نعقبوا عليها rouleau. ومن بعد تجي موراها هذه خاوتي العزاز، هذه الجولف هذه اللي تشوفوا فيها، دير 16,690، معناتها دير قريب 330 مليون، قريب 340 مليون جزائرية. ينحوا لكم 19% بلا ما نحكيو خاوتي، بلا ما نزيدو نعاودو نهضروا، ينحوا لكم 19 ومن دوك اللي راه يتبعني وراه مشارك وفي ويعرفني انايا من وقتاش بديت ندير، انا حكيت لكم كلش. انا راني دائما علاش راني نصور لكم خاوتي؟ راني نصور لكم باش دائما تكونوا au courant مع ال prix، دائما تكونوا au courant مع ال prix، معناتها دائما تكونوا تعرفوا ال prix. في وقت الكورونا صورت لكم، دوكا رانا في شهر سبتمبر، رانا le 6 سبتمبر خوتي العزاز، باش تعرفوا les prix كيفاش راهم في الالمان، راهم ينقصوا راهم يزيدوا. هذه هي. دوك انا نقعد نوري لك لداخل الطوموبيل ونقول لك 19% ينقصوا لك وكيسموه وطلع وهبط، هذيك خلاص c'est bon. حنا نحوسوا على les prix parce que كاين بزاف ناس اللي حابين يجوا يشروا من فرنسا، من اسبانيا، من الطاليان خاوتي، حبوا يجوا يشروا السيارات، مرحبا بهم على كل حال، اللي نقدروا نعاونوه نعاونوه. المهم فيما يخص هذه 2016 قلت لك 84000 كيلومتر، ديازل، 150 PS، automatique، الدير قلت لكم شحال 340 مليون. هذه هي هذه اللي قدامها خاوتي، هذه المرسيدس ما فيهاش السومه، نعقبوا عليها ثاني rouleau. ومن بعد تجي هذه وكاينه هذه، هذو هما الاخرانيين هنا في هذا الصف. هذه خاوتي العزاز فوكس فاغن باسات كومفورت لاين 2016، ماشي 91000 كيلومتر، ديازل، 150 PS، vitesse normale، 17000 اورو، قريب 16990، قول 17000، معناتها 340 مليون جزائرية. هذه الباسات اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم. وهذه اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم خاوتي العزاز دوكا، هذه يقولوا لها فوكس فاغن باسات التراك Variant 2012، ماشية 58000، ماشي ماشية، ديازل، 170000 PS، 170 PS، automatique، دير 17990، معناتها 18000، 360 مليون جزائرية. صح. نزيدو نصوتيو لكم لهذا، راهم دايرين هنايا هذو الباسات ثاني break في ثلاثة، راكم تشوفوا فيهم، هامليك 2.0 TDI. هذه مثلا خاوتي كي تحب تشوف الداخل ولا هاني كاع كيف كيف. انا مثلا شنو ندير يدي باك باش تشوفوا كاع كيف كيف، ماشي زعما حاجة les luxe. مثلا دوكا لو كان نصور لكم دوكا ان شاء الله كي نكمل من هذا الفيديو ان شاء الله نروح لهذا السيد هذا عنده حبه خشن نصور لكم. وحتى البورش ومنا ما تلقاش، لازم تكون حاجة جديدة باش زعما تقدر تطل للداخل ومنا، فهمتوني خاوتي؟ المهم خاوتي باش نقول لكم السومات برك، هادو كاع كيف كيف. هذه خاوتي العزاز 2017، 87000 كيلومتر، ديازل، 150 PS، automatique، دير 18500، معناتها 370 مليون جزائريه. وهذه الكحله الدير 2016، 71000 كيلومتر، ديازل، 150 PS، vitesse normale، contrôle technique جديد، الدير ثاني 15000 وقريب 16000، معناتها قريب 320 مليون جزائريه، 16000 اورو. وكاينه هذه اللي Comfortline، هذه 2016، 73000 كيلومتر، ديازل، 190 PS، automatique، contrôle technique تاعها جديد، دير 19000، 18990، معناتها 19000 كيلومتر اورو، 19000 اورو، معناتها 380 مليون جزائريه. صلوا على رسول الله. دوكا خاوتي شو نقول لكم، ما نطولوش الفيديو، نديرو 10 minutes ودور. صلوا على رسول الله. دوك نزيد نروح نصور لكم هذه، بصح يمكن نجيكم في الحلقة واحدة اخرى. صلوا على رسول الله، نحبكم في الله، تهلاو في روحكم. لا يشوف فينا اول مرة يشارك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وكنت تعرف العقليه، يقدر يدعمنا PayPal، يدعمنا ماديا ربي يحفظه، اللي ما يقدرش يدعمنا ماديا يدعمنا بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، يدعمنا باللايكات وال partage maximum في الانستغرام وفي الفيسبوك. صلوا على رسول الله، نحبكم في الله، السلام عليكم. شكرا على المشاهدة خوتي اخواتاتي، صلوا على رسول الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة اذا كنت من المتابعين الجدد، فعل الجرس ليصلك كل جديد تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. صلوا على رسول الله، سلام.